السلام عليكم شباب، شلونكم؟ اخباركم؟ ان شاء الله الجميع بخير. اليوم احد من الاخوان يعني قدم او مشاركة، يعني باعتبار انا انشرها لكم، برنامج عن طريق هذا الرابط راح تحمل البرنامج وهذا الكود مالته، مشاهدة قنوات بين سبورت والافلام وعنت يعني الضعيف، ومشاهدة الافلام العربية والاجنبية بجودة HD. وهذا الكود، نطب نضغط على الرابط بين ننتظر الرابط بين ما يفتح. البرنامج نعمل اندرويد ونظام ال iOS. شباب، اني حملت ثاني اختيار ما تفعل وياي، يقول لي يعني بخطأ وهاي. حمل اخر اختيار، شوف هذا الاختيار، هذا نظام ال iOS، يعني الايفون والايباد والايبود، واذا اندرويد يعني هم اختار ثاني اختيار، العفو، ثالث اختيار الاندرويد والرابع للايفون. نضغط عليه على السهم ونعطيه، راح يعطينا تثبيت، يعطيه تثبيت، ورا ما يعطينا تثبيت نفتح البرنامج، راح يعطينا مؤسس ومطور ومؤسس غير موثوق به. نفتح الاعدادات ونتجه المن للعام ونروح ملف تعريف وإدارة الجهاز، هذا البرنامج نعطيه وثوق. نرجع على البرنامج، راح يطلب، يقول لك تريد يعني شعارات البرنامج، كله موافق، تخلي هنا الكود وتعطيه okay. انا بعد ما شافه صراحة، يعني راح سويت شرح مباشر، يعني يجي مكتوب IPTV هسه مثل هاي القنوات، قلت لكم انا ما بعدني يعني قبل سويت عليه شرح، قلت احسن الكود احتمال يقفل او غير شي، يتخلي الشباب يستفادون. واشكر الولد همام، يعني ما شاء الله حتى على النت البطيء يشتغل. هاي كل القنوات التقلب، هاي ART افلام، بحرين، هاي قناة براعم، تعرفون تحول نظامها ويا قنوات مجموعة بين سبورت، يعني صارت مشفرة بفلوس الحمد لله. هذا برنامج فاتحة، هاي بين سبورت موفي. هاي الأفلام. أي وصلنا لمن الباقة البين سبورت، هاي بين سبورت HD. جزءا من تفكير كل صانع سيارات، يعني برنامج مرتب ومجاني. أشكره هو الولد، وأشكر كل من يساهم لأجل الخير. تقبلوا تحياتي، أخوكم سعد السعدي.